ديك اللعيبة ديال التقبيل ديال اللوغو راه ما منا والو، حيت اللعاب كيسالي من التقبيل ديال هذا اللوغو كيمشي يقبل اللوغو ديال الفرقة اللي غيلعب ليها. وانا غنقول لكم علاش. يحيى عطية الله مشى للاهلي المصري كما كنعرفوا، دار واحد التدوينه في فيسبوك واش عليه ولا ماشي عليه، وقال انا الحلم ديالي هو اللعب للنادي الاهلي ملي كنت مازال صغير. وهاد اللعيبة تقدر تكون داخله في خاصية الولاء اللي كيفرضها النادي الاهلي على اللاعبين الجدد، لكن هاد اللقطة باش يديرها لاعب كبير بحال عطية الله هذه ما مقبولاش منه. اشرف داري حاله خاصة، ملي غادي يعرف ان الاهلي والوداد منافسين على اللقب ديال دوري الابطال شنو غادي يكون الموقف ديالو؟ ومثلا اذا طاحت الوداد والاهلي في القرعة ديال ال super coupe وهو عطية الله وزيد عليهم بوفال الا مشى ورضا سليم، هادو ديك الساعة غادي يوليو حيدوا ال titre الوداد والرجاء والجيش. غادي تقول لي الكره هادي، غادي نقول لك عندك الصح، لكن ماشي على حساب اللعابه ديالنا. ياك شو الصحافة المصرية اشنو كيقولوا على هاد الصفقات؟ وهاد اللعابه زعما راهم عارفين الحساسية اللي بيننا وبين مصر. عزيد عليها الصحافة المصرية اللي خارجين ضاحكين وكينشطوا وتيغنيو وتيقولوا حنا غادي نديو البطولة باللاعبين المغاربة وغنديو عصبه الابطال والسوبر باللاعبين المغاربة.